السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير ولاباس عليكم. اليوم جبت لكم وصفة جديدة وتحلية رمضانية، ان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة والهنا. تحلية راقية فخمة بصح سهلة، اسهل ما يكون، تاع بال fraise، فاكهة اللي راها متوفرة بكثرة والثمن تاعها مليح بزاف. جربوها ونقول لكم تبعوا الوصفة. حنا هنا في الوصفة عندنا استعملت نصف لتر تاع حليب، واستعملت هذه ال crème dessert en poudre، هذه تشريها من supérette. انا نستعمل هذا كنت تلاحظوا درت بزاف وصفات بهذه النوعية تاع ال crème dessert، تخرج lisse وبنينه، والحاجة اللي تعجبني فيها ما فيهاش السكر، تسمى ماهيش حلوة. نتيا ديري السكر على واش وكيما بغيتي نتيا، معناتها بغيتي تكثري السكر ولا تقلي. هنايا الحليب تاعي راهو بارد، درت له نزيد البودر، انا درت نكهة ال pistache، وغادي هي في الحقيقة غادي تجي خضرة، بصح الاضاءة شوية خدعتني ما بينتش اللون الحقيقي تاعها. هاد الازهار الصفر اللي كنتم تشوفوا فيهم جابهم لي ولدي، خرج برا صابهم جابهم لي، حطاهم لي هنا، قال لي وريهم في الفيديو، هاني وريتهم في الفيديو. هنا نزيد السكر، السكر حسب الذوق، ونبداو نخلطو فيها بارد في بارد. كي يروحوا منها كاع هذوك الحبيبات وتتجانس، نروحو نحطوها فوق النار حتى اللي تثقل عندنا الكريمة تاعنا ولا ال crème pâtissière تاعنا. هاي وين وجدت ثقلت، كي تزيد تبرد تزيد تثقل ما اكثر. نخلطوها بال fouet، كل ما هي فوق النار حنا نخلطو فيها، ونروحو نوجدو البسكويت تاعنا. هنا عندي كاطو، اي كاطو جاف، عن اي biscuit sec ترحيوه وتزيدي له شوية سمن وتخلطيه كيما راكي تشوفي فيه كيما هكذا. تقدري تزيدي معاه مكسرات، هذه تبقى حاجة اختيارية بصح تجي بنينه بزاف كون ديري لها المكسرات. هنايا نبداو نديرو طبقه، نخدمو طبقات تاعنا تاع التحلية، طبقه من هذا البسكوي. انا البسكوي هذا ما نختارهش، ما نبغيش يكون حلو بزاف باش ما تقهمناش. كي يكون حلو بزاف التحلية ما تقدريش تكمليها. ندير كاع في les verrines تاوعي، ندير الطبقة الاولى، ومن بعدها نبدا شغل ننظم روحي برك، هذا مسالة تاع تنظيم. هاد التحلية تجي بنينه بزاف يبغوها. انا نضمن لك انه خاصة الا عندك دراري في الدار كلشي يبغوها بزاف، وتوالم حتى في الصيف، توالم les anniversaires، تكون عندك anniversaire ولا توالم هاد التحلية، وتوالم كثر وكثر رمضان كي راه جاينا رمضان، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. هنا درت la crème تاعي، غطيتها بسيلوفان وخليتها تبرد شوية، فهمتوا؟ ما نديرهاش تكون، ما لازمش تكون حامية. شوفوا زادت ثقلت، عاد ما بردتش بزاف، مازالها شوية، بصح كل ما تزيد تبرد تزيد تثقل مليح. ندير عيني هي ميزاني، نشوف الكمية اللي نديرها باش يكفوني كاع على بال les verrines تاوعي والطبقات. انا غادي ندير شحال من طبقه، مهم ندير طبقه اللي تبان، ما تكونش خشينه بزاف وما تكونش رقيقه بزاف قد اللي كاع ما تبانش. اش قلت لكم la couleur تاع هاد ال crème pâtissière تجي vert pistache، هنا راها تبان كلير، وهي في الحقيقة la couleur تاعها شابه بزاف، لكن عندي هنا الضوء تاع الشمس، الضوء راه قاصح شوية، الاضاءة هي اللي ما خلتش اللون يبان على حقيقته كما راه في الحقيقة. وتقدري تبدلي النكهة تاع ال crème pâtissière، تشري تاع fraise، تاع vanille، chocolat اللي ما ننصحكش بها، ما صراحة في هذا ال crème pâtissière، في هذا النوع تاع الشوكولا ما تجيش بنينه. تاع الكراميل تجي بنينه بزاف، بصح تاع الشوكولا ما عجبتنيش. ممكن واحدة اخرى تعجبها، انا ما عجبتنيش صراحه. نخلو هذيك الطبقة تبرد شوية ونعاودو نديرو فوقها هذاك البسكوي اللي رحيناه ولميناه بالزبده. شوفوا، كاين اللي يقول لك ما ديريش الزبدة بزاف، ديري غير مغرفه. انا ما نكذبش عليك، انا هذا البسكوي كي نرحيه باش يجيني بنين في الماكلة تاعو كلش، نبغي نشربو بالزبده، نبغي نشربو مليح، يجيني ما يجينيش ناشف، كي تاكليه تحسيه ناشف. نبغي نشربو بالزبده، يعطي واحد الذوق شباب بزاف. هنا ما نكذبش عليكم، نحاول نوفق بين الدار، بين الخدمه. راني ندير بزاف وصفات بصح ما عنديش الوقت باش نصور. صراحة يغيظوني واحد الوصفات نديرهم، واحد الافكار نديرهم، بصح ما نلقاش الوقت باش نصور. نقولو كان ندير لكم غير ستوريهات ولا ندير لكم short vidéo ولا، بصح الله غالب، الله غالب، الله غالب، الوقت ما كانش، سمحولي برك. راه عندي شريت les épices تاع رمضان، بغيت ندير لكم فيديو على التحضير تاع التوابل تاوعي كيفاش نحضرهم. انا ما نشريهمش مطحونين، ما نشريهمش كيما راس الحانوت، ما نشريهش بالذوق تاع بالاختيار تاع العشاب هذاك ولا اللي يبيع. انا بغي نخير راس الحانوت تاعي الروحي، انا ندير له ال mélange تاعه وكلش. بالك الفيديو الجاي ان شاء الله ندير لكم كيفاش نوجد الحشاوش تاع الحريره وكيفاش نوجد les épices تاع رمضان وكيفاش نطحنهم. هنايا درت الطبقة الاخيرة ودرت les fraises تاوعي بالفوق، زينت بورقه تاع نعناع، زدت لها شوية تاع كان عندي شوية nappage باش تكون هذيك اللمعه. ما عندكش nappage، ديري confiture، خفيه غير بشوية تاع ماء وطلي به les fraises تاوعك. تحلية رائعه، ننصحكم بها ونقول لكم جربوها وما تنسونيش بالدعوات تاعكم. ونقول لكم حاجة واحدة اخرى، ما تنسونيش باللايكات والتعليقات، واللي مش مشتركة في القناة تشترك. ونقول لكم السلام عليكم، يدخل علينا رمضان ان شاء الله بالصحة والهنا علينا وعليكم ان شاء الله يا ربي، ومع السلامه.